السلام عليكم شباب، وياكم ريبر ورجعت لكم بفيديو جديد. طبعا جماعة الخير، اتمنى ما حد يركز على الشعر لان ما لحقت انه اسوي مثل قبل، فسويته مثل هسه. شنو سويت مثل هسه؟ اقصد يعني سويته بهذا الشكل. طبعا جماعة الخير، والله العظيم مشتاق لكم، ما ادري يعني صار لي يوم ما ادري يومين غايب، بس والله يا اخي مشتاق لكم، يمكن انا اكثر شخص يحب متابعينه. المهم جماعة الخير، سمعت خبر انه اكو شخص حكى علي. غبت لي يوم يومين بدأت اخي الله العظيم. المهم ما اريد اطول، خلينا ندخل بالفيديو، let's go. علاج الجهال التجاهل. بس حبيت اقول لكم، اذا مضغوط مني واذا كارهني لا تطب على حسابي وتشوفني وتظل تعال. طبعا جماعة الخير، للي ما يدري انه هاي البنية حكيت عليها بالفيديو السابق، فبعد ما حكيت عليها نزلت هذا الفيديو مباشرة، والناس كلها منشنتني على هذا الفيديو وقالوا لي انه هي تقصدك حاليا. طبعا والله العظيم حسابك انا ما داخل له، حسابك هو قاعد يطلع لي بال explore، اني مال ام دخل بحسابي. شفت طلعت لي تغنين شيبس ليز، اكو واحد يغني على شيبس ليز، موجودة number 1، نزلت هواي، اكو يعني اشياء طيبة. شيبس ليز يا اخي، هسه ويا بيبسي، روبي، بيتنجان، لا بيتنجان شو. وطبعا ها ملاحظه، انا اي شخص اطلعه بالقناة انا ما عندي مشكلة وياه شخصيا، انا احترمه كبشر، تمام، لكن المحتوى اللي قاعد يقدمه انا ما يعجبني، تمام؟ هذا رايي. يا عيال، المرجلة وين؟ كل هالرجولة وعم تقول المرجلة وين؟ حبيبي، أول شغلة مكياج رجالي. الله لا يوفقك. انا اعلمك، شوفك المكياج الرجالي. طبعا قبل كل شيء وين اكو مكياج رجالي؟ وبعدين وين اكو مكياج هيك بهذا الشكل؟ يا اخي قرد انت، قرقوز، لك شو هيدا؟ تاني شغلة باروكتي رجالية، ثالث شي فستاني رجالي. هذا ايش قاعد يقول؟ هذا ايش قاعد؟ وين اكو فستان رجالي؟ يعني اول مرة ادري انه الرجال يلبس فستان ويلبس باروكه. وخامس شي صوتي خشن. لا والله العظيم غلطان جدا غلطان، هذا صوتك مو رجالي، هذا صوته مال واحد دايس ببطنه، هذا صوته مال واحد مسوي حادث، صوت بطوط. شنو انت يعني؟ شنو هالصوت هذا؟ يا روحي. بس هيك يعني، شوفوا البوسه ما ادري شو يسمونها هذا اللي هنا، بس يعني بس هاي هي. يا اخي والله العظيم اتعجب على ذول الناس اللي يبين رقبته بالتصوير وتشوفه قاعد، يعني تلاحظ اكو بنيه بايستني هنا، لاحظت لو ما لاحظت؟ لاحظ، ترى مسوي فيديو كامل، لاحظ يا اخي. وبعدين تعال، هذا ترى اثر مو بوسه، هذا اثر مال واحد صمتك نعال على رقبتك. هذا يا اخي لك شو هيدا يا اخي؟ لك شو هيدا يا اخي؟ شو هيدا؟ ابويا ظلوا ورانا، حجوا ما حجوا، ظلوا ورانا. حجوا ما لا اله الا الله، بابا سنفور صار عنده حساب بالتيك توك وقام ينشر بالتيك توك، خربت الدنيا خلاص. طبعا هم كاتبين على هذا الفيديو باوع فوق راح تلقانا. وين اباوع فوق؟ بالسطح لو وين يعني؟ حدد باي مكان راح نلقاكم. يعني ايش عجب فوق؟ انزل اطيح، ترى انا يعني على مودك يعني، والله العظيم. بكيفك انت يعني، او تطيح بعدين يحسبوك زلمة براسنا. اعتاده نبى صوت يعلى في كل لرجه، نبى ناس ترقص ما نبى ناس فرجه، يا مكثر الناس الفرحانه وسعد. لا اله الا الله، انسان الكهف القديم اكتشف التيك توك، خلاص خربت خربت. بعدين شنو هاي الريش مال المكيف اللي حاطها بظهرك؟ يعني بربك هسه هذا تيشيرت لما اشتريته اقتنعت بيه يا اخي؟ يعني والله استحي اشتري هذا، استحي البسه بالبيت. وما تدري شنو معنى الفيديو، راح يجي يصور وصوره وشي بظهره، بعدين افتر علينا سوى هاي الحركة مال نانسي عجرم، شخبط شخبيط لخبط لخبيط، وقام لا اله الا الله محمد رسول الله. يا اخي اعطى انذار تنبيه، قول راح ارقص، قول راح، يا اخي فززتني انت وظافر شيطان انت. شنو هالظافر هاي؟ بعدين شنو هاي الرقصة مال قاعد تكيت، قاعد تطاب ملها، شو هيدا لك؟ شو هيدا يا اخي؟ والله العظيم ما ادري شنو يحس اللي يفتح الكاميرا بس على مود يحرك شفايفه ويا الاغنية. احنا ولاد العم، احنا ولاد. جماعة الخير، بس حاب اقول لكم انه هذا ولد. منو سامع قبل لما اهلنا كانوا يخوفونا بالسعلوة على مود تنام؟ اكيد الشعب العراقي كله سامع بالسعلوة. هاي هي اول مرة، ذا اول مرة تشوفها بحياتك، شوف هاي هي السعلوة. الله، لا والمشكلة هسه حسباله انه هو طالع cute وحركات، عرفت شلون؟ ما يدري هو اصلا طالع كأنه سحير الليل مخلص جقاير بالضبط. لك شو هيدا؟ شوف، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما يصورها. يعني. يعني والله العظيم ما ادري هذا الولد على شنو كاتل نفسه. يا اخي شوفه ذابح نفسه بس يرقص بصفه، على ما اعتقد حتى مطيها فلوس بس على مود يصور وياها والله وينشر. شوفوا هاي صديقتي، الله يعني ما شاء الله زادت رجولتك او زادت عقلك، زاد level لما طلعت ويا بنيه وترقص. وحتى يا ريتها حلوه، كانها مرت شريك. شايفين مرت شريك بالضبط. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما يعرف هذا. احنا اولاد العربي، احنا اولاد. يا اخي والله العظيم لو بيدي حكم على ذولا، والله العظيم اول شيء اسوي اللي هو الاعدام. اي شخص gay موجود بالدولة اعدمه خلاص. هسه يجيني هذا اللي يدافع عن حقوقهم يقول لي ليش هم مو بشر؟ اي مو بشر، ما طول خالفوا طبيعة الله اللي هو خلقنا عليهم مو بشر. يعني لا تدري لا هو ولد لا هو بنيه لا هو حيوان، ما تدري هو شنو اصلا. لا والمشكلة جايين يدافعون عن حقوقهم واحنا نريد حقوقنا. يلا اشوفك على خير، حقوقك بالزباله تلقاها يا الغالي. شباب تابعوني، انا حسون. تدلل حبيبي تدلل، من عيوني هاي قبل هاي، والله يا اخي تدلل يا اخي. حسون من كاظمية، تابعوني. حبيبي عاشت الاسامي حسون، على راسي والله العظيم. like وكس منور و block. ها like وكس منور و block، block وكس منور. لا اله الا الله، لا اله الا الله. لا لا خلاص جماعة الخير، والله العظيم خطية مبين عليه انه هو من اهل الله، ما يدري شنو السالفة. يعني استوى دخل لي التيك توك سمع اكس بلور سواها اكس منور block، ما يدري شنو السالفة. مسكين مسكين، يلا خلينا نعدي يلا. طبعا ها نسيت اقول لكم جماعة الخير، باركولي صار عندي 99 وجه، 99 شكل، خلص باركولي، لان ما ادري شنو السالفه. كل المصممين بدأوا ينشرون شكلي، يعني هو مصمم له فد شكل وينشره، والمشكلة الشكل عن شكل يختلف. شوفوا خليني اقول لكم فد شغله يا اعزائي المصممين، تمام؟ اجتمعوا كليتكم واتفقوا على فد شكل انه ترهموا لي اياه بالفوتوشوب وهاي السوالف، رهموا لي فد شكل ونشروه عندكم بكل حساباتكم، تمام؟ يعني ما يصير انت تنشر شكل غير وهذا ينشر شكل غير، يعني اتفقوا على شكل واحد، يعني مو هذا ناشرني شكل وهذا ناشرني شكل. please man come on، يعني هاي ما يصير، هذا اهانه هاي يسموها. بعدين يا اخي ليش مصعبين الموضوع؟ يعني مصعبينه كلش، ترى كل شخص يقدر يتخيل وجه الحقيقي، يعني انا لان بشر حالي من حالكم، عندي خشم وعندي حلق وعندي، يا اخي تقدر تتخيل او تتوقع شكل الحقيقي. امشي بسادي واظل احكي بكل قوتي، لك عماني وراي اخوتي. والله العظيم يعني والنعم منكم، بس اريد اسالك سؤال، اخوك مخبل لو ضايع؟ يعني ما قاعد اتنمر انا، بس يمكن اكو فد شي بعقله لو ضايع، مو قاعد يدور له على فد شي، صح؟ اعترف صح؟ قاعد يدور له على فد شي، اي لان شوي قاعد يتلفت يمين، ما ادري شنو سالفته. ثواني ثواني ثواني، هذا اخوك لابس ملابس عادية لو لابس قونيه مال بوتيته؟ يعني بس يعني قاعد اسال، يعني ما قاعد اتنمر، يعني هذا كله من حسن النية، يعني بس قاعد اسال، يعني هو لابس لان شكله مال بوتيته، يعني صراحة يعني ما قاعد اتنمر يا اخي والله. يا اخي ملابسك من اشتريتني؟ ها اعترف. يا اخي والله العظيم الشيء الوحيد اللي عجبني بالفيديو اللي هو تصوير، جماعة الخير هيك يصور هيك، يا اخي ما ادري يلعب جير scope، قاعد يبيك، يريد يضربه no scope، شنو السالفة ما حد يدري. يا اسمر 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 اسمر يا معدي دلعني شوف بعينك وارحم حالي. الله لا يوفقك. لك ايش فايده؟ يعني والله العظيم ما ادري شو اقول، يعني ما ادري لا هو سمكة لا هو سحليه لا هو قرد، شنو انت ما تقول لي؟ وثاني شغله ابعدوا الموبايل عنه ابد، لا تعطوه موبايل ابدا. شوفوا هذا ايش كاتب للتعليقات، مثل ما جاي تشوفون، اتحداك تطلع صورة حبيبتك ونشترك باليوتيوب. حبيبي عادي اطلع صورة حبيبتي، بس كون صدق تشتركون باليوتيوب. وهاي حبيبتي ترى مشاكل احتمال تصير عشاير. هاي صورة حبيبتي على السريع، مشكلتك شفتها شفتها ما شفتها مشكلتك. الو السلام عليكم سكان كوكب زحل، اهلا وسهلا على راسي والله العظيم. بس رايد منكم طلب بسيط، طلب بسيط صغير، بس رايدكم انه تنزلون نيزك على المكان اللي احنا بيه، please اريدك تخسف امه. خلصنا يا اخي، يعني والله العظيم ما ادري شنو احكي، يعني بس اريد اساله سؤال، هذا اللي سوى الفيديو يعني انت ما استحيت حتى لو يعني كذب ومو صارت حبيبتك وانت اصلا ما عندك حبيبه، يعني ما استحيت على نفسك لما سويت هذا الفيديو؟ ثواني ثواني جماعة الخير، قبل لا انهي الفيديو خلينا نشوف لنا فيديو مريح للنفس، عرفت شلون؟ خلينا نشوف. هاي يعني اي والله يا اخي لازم نتزوج، اقصد ما نتزوج. زواج بعدين تعال فلوس بطلنا ما نتزوج. يلا السلام عليكم. طبعا جماعة الخير جايب لكم اخبار ساره اللي هي بما انه يعني قرب شهر رمضان، حاب اقول لكم انه برمضان راح يصير يعني اقل وقت مال الفيديو اللي هو 17 دقيقة، هذا اقل وقت، عرفت شلون؟ والنقطة الثانية والاهم اللي هي راح نصور لكم فيلم الشمس اختفت برمضان. وتقولون يعني ريبر ما قاعد يضبطنا، لا قاعد اضبطكم يعني. الله يخليكم حبايبي والله، بس والله العظيم تستاهلون اكثر من هذا حبايبي. بس انها وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى هذا الفيديو عجبكم، استنى like واشتراك في القناة. كان معكم الاسطورة ريبر. Give a fuck. Yeah. I put some ice on her hand. I let her take an advance. She wasn't going as planned. I put her shit in the van. She gotta move with a friend. Her she went back to her man. Give a.